بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فصل أي هذا فصل في بيان أمثلة الماضي، هو فعل دل وضعا على معنى وجود قبل زمان أخبار، وهو يجيء على 14 وجها لما يجيء، وإن كان القياس يقتضي أن يكون 18 وجها. أيوة، إنه 14 وجها 10 ضرب إلى ضرب مدلة ضرب هنا سلفنا لما يجيء على لما يجيء متى مندنه نحو ضرب بلو يمتى لما يجيء على هنا 14 وجها لما يجيء متى سلال متنون ونفتيلون. أيوة من يالو نحو ضرب بلو يمتى وإن كان القياس يقتضي أن يكون 18 وجها 10 ተደረገ እንጂ 18 ሊሆን ይችላል። አራቶቹ እስቲማል ያደረግናቸው አራቶቹን በጋራ ነው። ሙስተቂል ለሆነ ለብቻው ብናደርግ 18 ነበር የሚሆነው። ولم يتعرض ولم يتعرض لتعريف الماضي والمستقبل بشهرة أمرهما لكونهما أصلي مشتقات من المصدر من المصدر ያለው من ተጠለ مشتقات ላይ ነው። مصدر ላይ مشتق ከሆኑት أصلي ስለሆነ أو الإغناء أصلي اسم الفاعل يكون مسنى مهن اللبس لكونهما أصليي المشتقات أو الإغناء اسميهما اللغويين أو لإغناء اسميهما اللغويين عنه. لغوي هنا عنه ما تكون كمن دونه عن التعريف اسماهما اللغويان مغنس لهن، وإنما قدم الماضي المستقبل لأنه أصل بالنسبة إليه، لأن الماضي مزيد عليه والمستقبل مزيد. نحو جمر نحو ضرب. ይሄ مستقبل የሚል ቃል የተለመደው عند العلماء በብሎ ነው። ቂያሱ ግን مستقبل ነው። ይሄን ቃል ስናነበው مستقبل ነው። مرحبا يستفعل اسم الفاعل مستفعل يكون. أيوة نحو ضرب تقول ضربتا ضربنا، ضربت ضربتما ضربتم، ضربتي ضربتما ضربتن، ضربت منتهين إلى ضربنا. منتهين إلى ضربنا. وإنما بدأ في اطراج الأمثلة بالغائب نظرا إلى عدم الزيادة فيه. ضربك غائب ضرب ولا غائب ضربتا ضربنا غائب. ضربت ضربتما ضربتم مخاطب، ضربتي ضربتما ضربتن مخاطبات، ضربت ضربنا نوادل ضربت ضربنا. بغائب جمروا زيادة سلالون ولا ومن بدأ بالمتكلم نظر إلى أنه الأصل. أيهود زيادة بما يت ملنا ضربت ضربنا بلو جمروا بقتل متكلماتنا. أو أعرف المعارف حتى بين الضمائر متكلمنا كذا قتلوا مخاطب كذا غيبان يعني بما يتنو ضرب እንደሆነ ደግሞ ከታየ እንደባለ መራሁ ምን አይተን ነው عدم الزيادة ማለት ዶሚሮች ስለሌሉት ነው። ዶረ በላይ ስሜት አከለ ነገር አለ። ولما كان البحث عن أحوال أواخر بعد وجوه الماضي حركة وسكنا مبنيا على بناء الماضي إذا لم يعرف أن الأصل في آخره ما إذا لم يتصور بيان سبب العدول عن هذا الأصل في بعد وجوه تعرض لبنائه، وتعرض أيضا لإعراب المستقبل وبناء الأمر على سبيل الاستدراج تأييدا لبناء الماضي، وإلا فليس شيء منها من وظيفتها له. يا شيخ يسر عليه وإنما بني هنا من وظائف أهل الصرف هذه مبنيين ومعربنا من የነሱ ወዚፋ አይደለም። እነሱ አሁን ከዚህ ቃል ምን ያክል ቃል እናወጣለን ነው እንደ ስሙ ሰርፍ ነው። ተክሲሩ ከሊማት ነው። ተክሲሩ ከሊማት ነው እንጂ መብኒይ ነው ሙዕረብ ነው ليس من وظيفته ይቆላል። አሁን اسمه وإنما يفعل قال كذا فقال وإنما بني
وإنما بني الماضي لفوات مجيب الإعراب فيه أي الفاعلية والمفعولية والإضافة لأنه فعل والفعل لا يكون أريدة لا لإتوار هذه المعاني. توارجنا اعتوارنا وانه تعاقب مالنا اعتوار مالنا ما التكاكات عليه وبني على الحركة مع أن الأصل في بيان السكون لأن في البناء السكون وكل حرف والأصل في مبني يسكنان لأنه ضد الإعراب كما أن الحركة ضد السكون عليه والأصل في الإعراب الحركة لتدل كل حركة على معنى من المعاني موجبة الإعراب فعطي سكون البناء تحقيقا للتضاد بينهما هي لمشابهة بالاسم في الجملة يعني في صفة النكرة مشابهة في الجملة ننجي في التفاصيل أدلة دون ذلك على إن ننجي زيزلت ما تقبل مشابهة ملو أدلة مثلا صفة النكرة هنا الجنية صفة النكرة هنا وهي ما وضع بشيء لا بعينه مشابهة بالاسم ما بينورو فعل ماضي ملو مضارع هنا مالنا يتعرض ግን حركة እንኳ ያገኘበት ምክንያት አለው ስምን ስለመሰለ ነው في بعد الوجوه صفة للنكرة هنا له مثلا جاء رجل قائم عندما تقول جاء رجل قام ما تشتغل ስም ናት የሚሆንበት ቦታ ላይ ይሄ ፍዕል ማረፍ ይችላል የሱም ቦታ ማረፍ ብቻ حركة ሰጠው ለምን በስኩናት ሆነ ምን እንደተሉ حركة ሰጠው نحو مررت برجل ضرب ضارب ያልኩ ቦታ ላይ أو رجلين بمعنى ضارب قدم ضرب الاهتمام بوقوع صفتين النكرة على وإن كان الأصل فيه الاسم نعم أو مررت برجل ضارب قدم ضربة الاهتمام بوقوعه صفة للنكرة وإن كان الأصل فيه الاسم وبني على الفتح لأنه على الفتح آخذ السكون لأن الفتحة جزء الألف ينتون حرف أيوة فتجزء الألف اللي فتحنا ألف أيوة لما تكرر يبررون لما تكرر من الألف من أن الألف مركب من الفتحتين إيهن تولي بالله إيهن لما جال والألف أخو السكون يعني أن بين الفتح والسكون مناسبة وبين الألف والسكون مناسبة أيضا أيوة. لأن الألف ملزوم السكون لأنه ساكن أبدا فيكون بين الفتح والسكون مناسبة وحيث تأذر السكون سير إلى ما يناسبه من الحركات عملا بالأسف بقدر الإمكان ولا يرد على هذا نحو ضربوا ضربنا دعا لأن أحكامها مذكورة بعد هذا يمت عليه مثلا الناس كويس الله قال منهم مدلون ولم يعرب الماضي إشارة إلى سؤال وهو أن المستقبل أعرب مع فوات موجب الإعراب فيه ولم يعرب الماضي ولو كان سبب بناء الفعل انتفاء موجب الإعراب فيه لوجب أن لا يعرف المستقبل لانتفاء فيه أيضا هون مشابهة كاغني مضارع أغنيتو كسم اندي تعربوا ماديم كاغني لما تعربم اندي يبال ليملسنو إشكاله هنا وأجاب بقوله لأن اسم الفعيل من لم يأخذ منه من المدى والسلم العمل كمضارع ساقن وسدوار أيهود لازم تقولوا مضارع الناس عنداتو كانداتو مشابهة وسدو تعربوا ግን ማዲ ከاسم الفاعل ወሰደ እንጂ اسم الفاعل ከማዲ አልወሰደም بالتالي አልተعربም ለዚህ ተብሎ እኮ اسم الفاعل بمعنى المضارع ሲሆን እንጂ እንትን አይልም አይሰራም حال ወይ مستقبل መሆን አለበት ማዲ ከሆነ አይሰራም اسم الفاعل አየሁት بالتالي ተኸዳድመዋል ማለት ነው ሙዳሪዕና ስም ተኸዳድመዋል ሙዳሪዕና ስም ተኸዳድመዋል ማዲ ግን ወሰደ እንጂ አልሰጠም بالتالي تعرف ማለት ነው ምንድነው የወሰደው صفة للنكرة ስም ቦታ ይዟል
لم يعمل إذا كان بمعناه لأن آمله مشروط بكونه بمعنى حال استقبال لمن إنه هنا حالنا استقبال يعني مضارع مساينة عندكم اللي مضارعكم ويحال لاستقبالنا يضربوا تلو ويلا حال لاستقبالنا ضارب بنلم يهم هنا اللبس ضارب بمعنى الماضي كهون ما يسلم ضارب زيد أمس يركون سلم ضارب زيد أمس واجب إضافة ضارب زيد نجي ضارب زيدا أمس أشتري أمس ستري مضارع على المسلم مثلا أنت مضارع إنسان المسلم مضارع بالمسلم بجزء أي سلام أنت فائل النطن يسرم أي سلام اسم الفاعل ما يسلم واجب إضافة ضارب زيد أمس كدتهم أمس مثلك أكملتك يضربون المسلم يضرب أمس بلل يضرب أمس لا يمكن بالتالي ضارب زيد أمس كالوجه إضافة ضارب زيدا الآن أو غدا ضارب زيدا صركوهم ما نسلم السلام مضارعين مكانت مضارع حال واستقبالنا الآن أو غدا يهن تسلال له ليس بلود بما أن حال أو استقبال سيفن يمسهروا سراني وسدوا كمان نو كمضارعينه مضارع تعرف أن نسلم السلام اسم فاعل سلم السلام تخيل موال مالنا ما دي جن أنت هني مثلا يستبت نقول اسم فاعل ندوم اسم الفاعل ما دين كمثل يسرى إنكم عندي سر يجزو اسم الفاعل ما دين كمثل يسرى ضرب أمسي بلاد عندي ضاربون أمسي كتب لا يسرى على سرم مثلا عندهم عندهم بالا مثلا يمثلون إن لمن تبي تعرفها مرحبا بدليل الاستقراء وحكمه أن الاسم الفاعل يشبه المستقبل وانا دليلات من ديننا قال الله تعالى رسول الله عليه وسلم تعالى استقراء صرف لا يمه النحو لا دليلات استقراء نو عنده شعراء وحكمه أن اسم الفاعل يشبه المستقبل صورة ومعنى بمعنى محل استقبالنا بصورهم يضربنا ضارب في الحركات والسكنات عندنا يقولوا صورة يضربنا ضارب ومعنى حال استقبال لموافقة له في ذلك وإذا كان بمعنى الماضي ما لا يكون موافقا للمضارع في المعنى ولا للماضي في اللفظ يعني لا يكون موافقا في المعنى لما كان موافقا له في اللفظ ولا يكون موافقا في اللفظ ما كان موافقا له في المعنى فسقطت قوة المشابهة وضعفت في كلا الجانبين حاله فلم يعمل عنده ولما لم يأخذ منه العمل لم يعطيه الإعرابا ولما سيكبر نبو ستال هيا بخلاف المستقبل فإنه ماضي ما ستوال فإنه عربه وإن كان وجب إعرابي فائتا فيه يلا لأن اسم الفاعل أخذ منه العمل حال ناسك ولا يوصيك السنة يعمل إذا كان بمعناه فأعطي الإعراب له لمضارع يكونه ولا مله ذا إذن الله عوض لأجعد عما أخذ عنه وهو العمل أو من جهة العودي أو تقول بني الماضي وعرب المستقبل مع فواتب وجب الإعراب فيهما لكثرة مشابهته له مان مستقبل ولما فهم هي ما قمنا من دين سبحانه وتعالى